نوازع شوق حركتني لمكة لنقضي نفلا عمرة بعد عمرتي. كذاك نسيم الطيب من نحو طيبة أثار إلى نفسي زيارة طيبة. أثار رسيسا في الفؤاد لطيبة. كيف مرة بقى؟ زين تعيده. نوازع شوق حركتني لمكة لنقضي نفلا عمرة بعد عمرتي. كذاك نسيم الشوق من نحو طيبة أثار رسيسا في الفؤاد لطيبة.